أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا سبحان الله. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. سبحان الله. الله أكبر. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الله أكبر كبيرا. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم.